إذا صحابة والتابعين عندنا قرآن ሁለተኛ ذكر ሶስተኛ تعمير المساجد وما أدراك ما تعمير المساجد إن دعوة كانوا وقتها أي كلام أصل المسجد والجنة هنا مسجد كان سيدا ما في تنبروا مساجد المسلمين هذا خدمة عندك رجع كل جال ولا مسجد كل جسد ما تعرف عالمنا هلا نيالا عالم كوك يا ناس كلهم طالب علم إنه مقرات يتفلقنا ياو نفسنا نتفلقوا يا ناس أمكو عربية ياو إنيا مسجد نديم نديم زوجة الله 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 شوف كيف أنت على أيام النبي صلى الله عليه وسلم سيوتو عندي من حلقة أنا بركة سدس عندنا اللهم يذكر ولا الدنيا علم صح من هاي هذه إيان دال مسجد اللي من كلبه يعني هذا سجدة بتشكم يذكر ولا يقبّا سو سلا صلاة ما هو كلبه سنت صحابي مت المسجد له أمانة يا ولا شو أمانة يكرهتنا علم استلف سنت بتلي سيدوج أدم دول الله بلا